ازيكم عاملين ايه؟ مش نفسكم في صينية رز معمر حلوة وتدفي كده في الشتا زي اللي تيتا كانت بتعملها لنا زمان في كل شتا عشان تدفينا وتغذينا كده؟ ايه رأيكم نعمل صينية رز معمر بالقشطة والسمنة البلدي؟ حاجة ايه؟ جوسي كريمي مفلفلة من فوق كده، الوش بتاعها ده خيال حقيقي، طعمه ما يتشبعش منه، سخنة كده في الشتا تدفينا وتشبعنا، نتعشى بيها وندفى وننام. يلا نعرف المقادير بتاعتها ايه. معانا نص كيلو رز بلدي مغسول ومنقوع لمدة ساعة، ومعانا كيلو حليب بلدي مغلي سخن، ومعانا 4 معالق زبدة أو سمنة حسب المتوافر. هحط معلقتين على الرز وادعكهم كده زي ما احنا شايفين، وهحط بعد كده المقادير لما ارفعها على النار. اسيب المعلقتين الزبدة الاول بره ومعلقتين ادعكهم في الرز. تمام، معلش هو الرز المعمر بيحب الزبدة كتير، هو ده اللي بيعمل له وش، الزبدة والقشطة. انا كده دعكت السمنة في الرز زي ما احنا شايفين، ومعايا اللبن مغلي وهبدأ احطه شوية على عين البوتاجاز. طب احنا ليه حطيناه على عين البوتاجاز؟ مش المفروض نحطه في الفرن على طول؟ اصل الرز المعمر في الفرن الفلاحي واحنا ما عندناش فرن فلاحي، عشان كده لازم هنديله يتشرب شوية او غليتين 3 كده على النار قبل ما انزله في الفرن عشان ما يبقاش ني من جوه. هنا انا حطيت السكر هقلبه في الرز. في ناس بتحلي اللبن قبل ما بتحطه، بس انا ما بحبش كده، ما بحس ان اللبن يعني مش عارفة ما بيبقى صافي او لونه بيغير. انا بحب كده افضل، يعني ان انا احط السكر على الرز. تمام، وبعدين اضيف اللبن بالتدريج وافضل اقلب كويس قوي عشان ما يبقاش حتة عالية وحتة واطية، وعلشان الرز كله يتشرب ويفكك من بعضه ويبقى مفلفل في الصينية. هقلب بالراحة كده خالص عشان كمان السكر يدوب، وهنزل بباقي اللبن بالتدريج. بصوا السمنة بدأت تسيح اهي اللي كنت مفلفلة بيها الرز. لو هنعمله مالح برضو بدل ما هنضيف السكر هنضيف ملح، بس طبعا حسب الكمية، خلي عينك دايما هي ميزانك. تمام، انا حطيت هنا 1.5 كوباية سكر، انتوا حابين تقللوا او تزودوا كل واحد حسب ما بيحب. انا حطيت هنا كيس فانيليا علشان زفارة اللبن، الفانيليا ما بتخليش اللبن طعمه زفر او دسم. تمام، هحرك هنا هو ببطء كده واحدة واحدة علشان الرز ما يعجنش مني ويطلع مفلفل وكريمي وحلو. بسم الله، اللهم صل على سيدنا محمد. اهم حاجة اوعوا تكونوا نسيتوا تشتركوا في القناة وتكتبوا لي تعليق حلو بدعوة حلوة وتعملوا لي لايك حلو زيكم. الاكلة دي مغذية جدا، اي نعم هي بتتخن بس برضو مغذية جدا للاطفال، ان هو هياكل نشويات وحليب ودهون. وكمان القشطة بتبقى فيها لبن، يعني ما بتبقاش خطر او زيوت مهدرجة، بالعكس بتبقى حاجة كويسة ليهم، وسكر عشان يدفيهم برضو، هما بيحبوا الحاجات الحلوة. هنا بدأ يغلي اللبن معايا اهو، هفضل احرك فيه ببطء من جميع الاتجاهات. لو لقيت اي رز عمل تكتل ولا حاجة افكه علشان ما يكتلش معايا في الصينية او يعجن مني. ما شاء الله، بسم الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. مننساش نقرا سورة قريش يا جماعة. بصوا اي حاجة بقى حلوة في الشتا نعملها في البيت، نوفر، نرجع لأيام زمان بقى كانوا بيعملوا الشعرية بالسكر باللبن، يعملوا طبق رز معمر، نسيب بقى الجاتوهات والكرواسونات والحاجات دي اللي سعرها بقى يعني حاجة خزعبلية كده، ونفكر نعمل بقى الحاجات اللي كانوا بيعملوها لنا زمان، صينية بطاطا مشوية، زلابية، الحاجات اللي كانت على قد الايد دي، الحاجات اللي كانت مكوناتها موجودة في كل بيت. كيكاية بالشوكولاتة، كيكة بالبرتقال في الأيام دي كده واحنا في الشتاء. تمام، فالحاجات دي يعني كانت موفرة ومغذية وبترجعنا لأيام الطفولة وأيام الزمن الحلو اللي كان فيه راحة بال كده، صح ولا ايه؟ يلا نصلي على سيدنا محمد. خلاص احنا كده في الجزء الأخير من
صينية الرز المعمر خلاص هي بدأت تغلي وبدأت خلاص يعني تخش في مرحلة التشريب بتاع الرز. هبدأ بقى ان انا اوطي عليها وهضيف عليها بقية السمنة والقشطة بتاعتي، هي دي اللي هتعمل لها الوش. انا طبعا هكون محمية الفرن قبل ما ادخل الصينية بتاعتي ان شاء الله. اللهم بارك. لازم تكون قشطة بلدي يا جماعة، ما نجيبش القشطة اللي هي العلب اللباني دي، لان النتيجة ما بتكونش حلوة وبتتحرق. تمام. هنوزع القشطة، هي كده كده بتسيح. الزبدة اللي انتوا شايفينها دي هتنزل بعد كده لما يبرد الرز. انا دخلتها الفرن خلاص وطلعت بالشكل التحفة ده، كريمي كريمي وتحفة وكريسبي حقيقي، مش هتشبعوا منها. انا هقطع لكم حتة منها لما تبرد كده عشان تشوفوها. بصوا الوش مكرمش وحلو، كانت فظيعة. كل السمن ده يا جماعة دي القشطة لما بتسيح، عشان ما تفكروش ان هي دسمة او حاجة، مجرد ما تبرد هتبقى زي الفل. كل سنة وانتم طيبين، ونورتوني في قناتي مطبخ سمر. ما تنسونيش في دعوة حلوة في الكومنتات، وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان هينزل وصفات تانية حلوة زيكم، وتقولولي رأيكم عجبكم ولا ايه. جربوه، هتوحشوني في الفيديو الجاي.